السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوتي، مرحبا بكم اليوم فيديو جديد. تحياتي لكم، كفو عليكم يا أصدقائي على الدعم الأسطوري ديالكم. الله يكبر بكم يا أصدقائي، تحياتي ليك. السؤال الأول يا أصدقائي، قال لي واحد الصديق عندي واحد الزوجة ماتوا ليها الفريخات، وشحال ديال الوقت علاش غادي تبيض ليا مرة أخرى؟ صديقي، غادي تبيض لك مرة أخرى على 7 أيام ولا على 10 أيام، ولكن علاش ماتوا لك دوك الفريخات؟ غتكتب لي في لي كومونتير في الفيديو ديال اليوم، قول لي علاش ماتوا ليك، ياك ما تعطيهم الخبز. خصنا نصلحوا داك الموضوع. اللي خصك تطرح لي السؤال ديالو، طرحتي لي السؤال غلط يا صديقي. لانه واخا نقول لك دابا غتبيض لك على 7 ايام ولا 10 ايام، ولكن غادي يعاودوا يموتوا لك الفريخات، نفس المشكل. خصنا نصلحوا علاش ماتوا لك الفريخات. واش تعطيهم الخبز؟ واش انت اللي غادي تكون عارف يا صديقي باش نصلحوا داك الموضوع، باش مرة أخرى ما يموتولكش فريخات وما تبقاش غادي تدور في دوامة خاوية ما فيها والو، غادي يبقى غير يموتولك الفريخات. غتكتب عليا انت اللي عارف علاش ماتوك الفريخات، وغادي نحاولوا نصلحوا داك الموضوع باش الفريخات الاخرين ان شاء الله ما يموتولكش يا صديقي. والسؤال الثاني يا اصدقائي، قال لي واحد الصديق عندي حميمات ديال العنبر وحميمات ديال الخنيسي وما تيطيروا لياش بزاف، واش نشري ليهم الحمام ديال الفواياجور باش بقى يطيرهم ولا اش غادي ندير؟ صديقي، الحمام ديال العنبر قليل فين تيطير ماشي ما تيطيرش، ولكن قليل فين تيطير. والخنيسي عاوتاني تا هو، الخنيسي راه ما تجيش وتطلقوه غير هكداك. الخنيسي راه خصك تسجنو، دير ليه السجنه ديالو تيهيج مزيان عاد باش يتطلق، ويتطلق بالوقت ديالو، وغادي يولعك بالتمقاس، وغادي يولعك بالتسماك، وغادي يولعك بالرخيان. راك تما. الخنيسي ما تيبغيش غير نوض وطلق. الخنيسي تيبغي تا هو لانتريما والسجينه ويتطلق بالوقت. وغادي تسمع ليا اخويا التسماك، وغادي تسمع ليا الرخيان في السماء، وغادي تسمع ليا. راك تما. الخنيسي راه ولعه ديالو في شكال يا صديقي، اللهم بارك. اما العنبر تيطير ماشي ما تيطيرش. تقدر دير شي فريخات ديال الفواياجور وبقى يطيروا لك الحمام، ولكن يا صديقي راه الفواياجور مع العنبر ومع الخنيسي راه ما عندهمش سرعه وحده. الفواياجور تيطير بواحد السرعه اللي هي زايده، والعنبر عاوتاني ناقص عليه في السرعه، والخنيسي عاوتاني ناقص عليهم في السرعه. لان خصك واخا دير الفواياجور ما غاديش يطير معاهم في البلاصه، خصهم حتى يحفظوا الطيران ديال بعضياتهم حتى يوليو يطيروا بواحد السرعه كاملهم. راه ما غاديش يجيو يطيروا، غادي يبقى يطير الفواياجور مشى يخلى ليك الخنيسي وخلى ليك العنبر، خلى ليهم الغبره. ولكن واحد الشهر ديال الطيران غادي يوليو يتقادوا في الطياره ديالهم، وغادي يوليو يطيروا بسرعه واحده بالاذن ديال الله. السؤال الثالث يا اصدقائي، قال لي واحد الصديق عندي واحد الذكر غير تيشوف شي حمام طاير تيطير معاه. واش يطير معاه يا صديقي؟ تيضرب دوره مع الحمام وتيرجع عندك، ولا تيهبط مع داك الحمام مع شطار، ولا ما فهمتش السؤال ديالك مزيان. هذاك دبر لي على شي نتيوا يا صديقي، وزوجو مع شي نتيوا، وغادي يبقى يطير معاها وغادي يرجع عندك للدار. الا خليتيه يبيض وخليتيه يحضن على وليدو غادي ما يبقاش عنده داك المشكل، غادي يولي صافي، غادي يولي تيحضن، غادي يتحيد منه داك المشكل. اما الا بغيتي تخليه في الردي يا صديقي، راه ما تخاف لا على الذكر ديالك لا والو، راه غادي يطير مع الحمام، ما غتهبطو حتى شي نتيوا، وحتى الا هبط راه غادي يرجع عندك بالزربه، ما تخاف عليه ما والو. وكما قلنا الا بغيتي تهرسو ويشد القنت، لصق ليه الشاريو، دبر ليه على شي نتيوا، غادي يطير معاها وغادي يرجع عندك للدار، وغادي يبيض ليك وغادي يعطيك فريخات ان شاء الله. والسؤال الرابع يا اصدقائي، قال لي واحد الصديق عنده شي حمامات عندهم الجدري في العين. صديقي، غادي تشد تومه غادي تشد ديك الماكينه باش تعصر، باش تطحنوا التومه، وغادي تعصر التومه 2 نقطات ولا 3 ولا 4، وغادي تهز شي موس صغير، وغادي يبقى تحرد ليه ديك البلاصه، ماشي تجرحو بزاف، غير طير ليه ديك القشره شويه، وغتدبر على شويه ديال القطن فاش طير ليه ديك القشره، ودير شويه ديال ديك الزيت ديال الثومه اللي عصرتي، ديرها شويه في القطن وبقى دوزها ليه على العين. ديرها ليه في الصباح وديرها ليه في العشيه، ديرها ليه في الصباح وديرها ليه في العشيه، فاش يكرم داكشي حاول تقشر، وعاود دير ليه شويه ديال الزيت ديال الثومه عاوتاني، راس ديال الثومه عصرو مزيان، غادي يعطيك قطره ولا جوج باركه كافيك داكشي. غادي يعطيك حتى 3 القطرات يا صديقي في شي حاجه، بزك داك القطن ودوز ليه طير ليه ديك القشره ودوز ليه داك الماء ديال الثومه على العين ديالو، وما تخاف ما غدير ليه والو ان شاء الله، بالزربه تحيد منه داك الجدري ان شاء الله.
والسؤال الخامس يا أصدقائي، قال لي واحد الصديق عندي واحد المش ياكل ليا الحمام. صديقي أنا نوريك الطريقة، ولكن أنا ما مسؤولش يا صديقي، غادي تأدب داك المش، ما تأديه ما والو، عندك تضربو فاش توقع عليه يطيح في الفخ. غادي تجيب قرعة بحال هادي، حنا ما بغينا غير نأدبوه يا أصدقائي، ما بغيناش نأذيوه ولا شي حاجة. عندك يحصل ليه الراس تما وتبقى تضربو ولا شي حاجة، غتخليه 5 دقائق، غادي تطلقو ما يعاودش يدور بيك ولا يدور في الدار ديالك. غادي تشد قريعة بحال هادي، ديرها انت بقريعة ديال سيدي حرازم يا صديقي ولا سيدي علي، قريعة تكون خاوية، غتقطع عليها الراس ديالها بحال هاد الشكل هذا يا صديقي. كما قلت لك يا صديقي، انا ما مسؤولش على هاد الشيء هذا يا صديقي، بغينا غير نأدبوه، هو راه فيه الروح، وتا الحمامة ما خصوش يأذيها يا صديقي، لهذا بغينا نأدبوه. وغادي تجيب على سرديلة حوتة، غادي دير لها خيط بحال هكداك، داك المقابط غنحسبوه حنا حوتة، وغادي دير ليه 2 تقابي ولا 3 في الراس ديال القرعة، فهادوك الريوس اللي خارجين اللي كاينين شي 5 ولا 6 غادي تقبهم منين يتنفس يا صديقي، راه درت انا شي 4 تقبات ولا 5. وغادي تدبر على عود بحال هذا، وغادي تحاول تدخل داك الخيط اللي لاصقه فيه الحوتة ولا راس ديال الحوتة، راك تما شي حاجة اللي تكون مغرية باش يدخل هو الراس تما. وغادي نديرو ليه عود هنا، قلنا لك يا صديقي ما تضربو ما والو، الدبو ما غاديش يعاود يدور بيك، لان المش حتى هو فيه الروح ديالو يا صديقي، والحمامة عاوتاني راه فيها الروح، ما خصوش يأذيها. حنا راه ندبوه باش حتى واحد فيهم ما يكون عنده الضرر يا صديقي. وغادي نحزمو داك العود ديالنا بهذا الشكل هذا، وغادي نحطوه عليه فوق السطح. هو غادي يجي غادي يبغي ياكل الحوتة، غادي يدخل الراس يا صديقي تما، ما غاديش يقدر يعاود يجبد الراس ديالو من تما، غادي يولي فين ما تزاد حتى تزيد القرعة تدخل لداخل، فين ما تزاد حتى تولي القرعة تدخل لداخل، هو ما يقدرش يحيد الراس ديالو من تما. وخليه تما غير 5 دقائق، راه درت ليه التقابي منين يتنفس، درت ليه كلشي يا صديقي. غادي يبقى يضرب في هذا الحيط ويمشي لهذا الحيط، يضرب في هذا الحيط ويمشي لهذا الحيط، يضرب في هذا الحيط ويمشي لهذا الحيط، فين ما تزاد مع الحيط تزيد القرعة تدخل لداخل، ما تبغيش تخرج ليه لبرا. 5 دقائق غتحيد ليه ديك القرعة، إلا عاود دار بك أنا أنت غتقرصو قرصة ديال بصح. حنا ما نأذيوش، ولكن غادي نأدبوه يا صديقي، لأن تا الحمام راه فيه الروح يا صديقي، وهو عاوتاني فيه الروح. حنا غير غادي ندريسيوه باش يبعد علينا كاع. الرزق ديالو راه موجود في بلايص اخرين، بلا ما يأذي دوك المخلوقات ولا تا هو راه ما أذيوش يا صديقي. عيا ما يطير ما غاديش يجبد الراس ديالو من تما، ولكن راه درت ليه تقيبات منين غادي يتنفس يا صديقي، درت ليه كلشي. 5 دقائق حيد ليه ديك القرعة، قلت لك ما يعاودش يدور بك يا صديقي. الدواء. والسؤال السادس يا أصدقائي، قالت لي واحد الصديقة واش يمكن ليا نحيد الريش للحمام باش يولف ليا السطح. اش من حمام هادوك عندك يا صديقتي؟ خصني نعرف اش من حمام هادوك عندك، لان كاين شي حمام ولاف ما يحتاجش انك تحيدي ليه الريش ولا تمقصيه ولا شي حاجه. كاين واحد الحمام اللي هو غير بالسكوتش غادي يولف عندك ان شاء الله ويطير عندك، وكاين واحد الحمام اللي هو راه غادي يكون مستريسي ما غاديش يطير عندك. حتى الا بالنسبه لك نتيا عرفتي اش غادي ديري، غادي تهزي المقص وغادي تقطعي ليه دوك 7 ديال الريشات الاخرانيين، تشدي منهم فريخات وحيدي لهم داك الريش اللي مقصتي ليهم، وإلا بقاو عندك غادي ينوض ليهم تقريبا على 15 يوم ولا 20 يوم. إلا طاروا بقاو عندك تبارك الله، طاروا مشاو بحالتهم، راه عندك فريخات باش غادي تولعي، ودوك الفريخات ان شاء الله غادي يعطوك انتاج ان شاء الله، ويوليو عندك حميمات بزاف. وغادي يقدروا كما قلنا يقدروا يتسوسوا ليهم الجنيحات، المهم غادي يكون عندهم ضرر في الجنيحات، لان الا مقصتي غادي تطلقي نتفاهم غير مره واحده. الا ما مقصتيش وبيضوا لك وبغيتي تسناي، الا نتفتي الحمامات مثلا وبغيتيهم تخليهم مثلا غير يبيضوا لك ويعطوك فريخات ويمشيو، ولكن غادي ينوضوا لهم الجناح قبل ما غادي يكملوا ديك العمليه ديال التفراخ، وغادي يقدروا يمشيو لك ويخليو لك البيض ولا يخليو لك الفريخات، يقدروا يخليو لك غير البيض تيستغرق تقريبا 20 يوم ولا 17 يوم ولا 16 يوم، غادي ينوضوا لهم الجناح وديك 16 يوم نيت ولا 20 يوم ها هما مشاو لك، يلاه فرخوا الفريخات ديالك. لهذا فاش تمقسيهم تتكمل ديك العمليه ديال التفراخ، فاش يوصلوا الحميمات الفريخات ديالك مثلا 16 يوم ولا في العمر ديالهم، تتنتفي ليهم دوك الريشات اللي انت مقصتي، ما يجي فين ينوضوا دوك الريشات جداد حتى تتوصل حتى يكبروا فريخات.
وهاديك الساعة إلا بقاو عندك تبارك الله طاروا مشاو بحالتهم الله يعاونهم، راه عندك فريخات ديالهم ووليداتهم إن شاء الله غادي تاخدي منهم إنتاج إن شاء الله، وأنتِ ما ضايعاش. وتنتمنى أنك تفهميني وتكون وصلت المعلومة. وهنا غادي يسالي الفيديو يا أصدقائي. تحياتي لكم وبصحة فطوركم وعواشركم مبروكة وساعتكم سعيدة. يلا تهلاو في ريوسكم يا أصدقائي.